اعرف شنو موضوعه، يلا تروحون تحكي عليه بالقناه. اقول لك ترى العالم كلها درت. لا، اصبر. إيه. شنو؟ شوف كابتن الفريق، شوف شنو موضوعه. لا، مو كابتن الفريق، شوف شنو موضوعه، شنو ماخذين ميمي. انت تعرف ليش ماخذين ميمي؟ اسال قبل لا تحكي. شبيه بس يا من هو؟ ما ادري، عصبي ينزل. حامي علينا من قطر لحد الان. بس هو يدافع عن صديقه، لازم تفتهم موضوعه، يا تفتهم موضوعه. ايه. ولد ماخذيه دعم، خدم المنتخب، ماخذيه خارج. يعني هسه انا سقط بكم؟ نفسيه، مو سقط بيه. لا، يعني هسه هذا انا صديقنا خارج عن هذا الشيء، خاف حلو. تنتقد، ما اعرف شو يسوي. لا، انا ما أنت انتقد صديقنا انا ما خارج انتقد الرياضة. اللاعبين بس ابد. الولد خارج القائمه ونفسيا يحتاج دعم بدايه موسم. زين. باوع، ولازم اليوم انا بعد ما اقدر احكي. اليوم يعني اليوم ترند. ينتظر على حقيقه.